السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة النهاردة هتتحكي بكل حيادية، لأن ببساطة مش طرف ولا خصم، وكل متابعين القناة المحترمين عارفين الكلام ده كويس. يوم الجمعة سنة 1933 وتحديدا في شبرا خيط في البحيرة اتولد الطفل عبد الحميد عبد العزيز كشك لأسرة بسيطة وعلى قد حالها. وعاوز أقول لكم إنه اتولد سليم تماما وما كانش بيعاني من أي مرض أو إعاقة، ولكن لما وصل لسن 6 سنين اتصاب في عينه بمرض اسمه الرمد الصديدي، وطبيعي في الحالة دي هيروح للدكتور. ولكن في الوقت ده كان معروف في القرى والأرياف إن الدكتور هو حلاق القرية. ومش عايزكم تستغربوا، لأن شغلانة الحلاق كانت شغلانة شاملة، حلاقة وتشخيص وجراحة وكل حاجة. المهم إن الحلاق اداله علاج غلط، وبسبب الفقر والجهل الطفل عبد الحميد فقد الرؤية بعينه الشمال تماما، وكمان عينه اليمين اتصابت شوية ولكنه بيشوف منها. وبعدها والده قرر انه يعلم ابنه ويحفظه القرآن الكريم، وعشان كده وداله كتاب القرية. والحقيقة ان الشيخ عبد الحميد كشك من صغره وهو متفوق، وكان اشطر واحد في الكتاب وفي القرية كلها، عشان كده حفظ القرآن قبل ما يكمل 10 سنين. وفي سنة 1940 والده قدم له في المعهد الديني في اسكندرية، وكان كل يوم جمعة عبد الحميد يركب القطر من اسكندرية للبحيرة ويلم أهل قريته ويعلمهم كل العلم اللي اتعلمه في المعهد، وهو منه يفيد الناس ومنه يدرب نفسه. وعدت الأيام لحد ما نوصل لليوم اللي كان نقلة كبيرة في حياته، وهو إنه في يوم الجمعة سنة 1948، يعني كان عنده 15 سنة. اليوم ده الناس اتفاجئت إن إمام المسجد اتأخر على الخطبة، ولأن عبد الحميد معروف عند أهل قريته بعلمه وحفظه للقرآن، فطلبوا منه إن هو اللي يخطب فيهم. وتخيلوا طفل زي ده هيخطب في الناس ويقول لهم إيه؟ أكيد طبعا اللي اتعلموا ودرسوا. ولكن عبد الحميد فاجئ الناس كلها. اتكلم في الخطبة عن سوء إدارة المستشفى اللي في القرية، واتكلم عن الرشاوي اللي بتحصل في المصالح الحكومية، وكمان طالب بالعدل والمساواة وإصلاح القرية. وطبعا الكلام ده ما عجبش مدير المستشفى اللي كان في أول صف في المسجد، وقدم بلاغ ضد عبد الحميد، وقال لك ازاي طفل يصدر منه الكلام ده وفين الرقابة. ولكن أهل القرية لموا الموضوع وعدت على خير. وفي سنة 1950 عبد الحميد كان خلاص عنده امتحانات وفاضله خطوة على النجاح، ولكن قبل آخر يوم في الامتحانات فقد الرؤية بعينه اليمين تماما. ومن اللحظة دي عبد الحميد بقى كفيف، وطبعا دي كانت صدمة لأي حد في مكانه. وبسبب اللي حصل له ما كملش امتحاناته، وقعد 2 في البيت مش قادر يتعايش مع وضعه الجديد. ولكنه في النهاية قرر انه ما يستسلمش ولازم يكمل مشواره، ودخل الامتحانات ونجح بتفوق. وفي سنة 1952 دخل الثانوية الأزهرية، وفي النهاية طلع الأول على المكفوفين ودخل كلية أصول الدين. وكل سنة كان بيطلع الأول على دفعته، وكان صيته مسمع وسط الطلاب والدكاترة اللي بيدرسوا له، لأنه حرفيا كان عنده ذكاء مش على حد. وفي سنة 1961 اتخرج من الكلية بترتيب الأول على دفعته، واتعين معيد في كلية أصول الدين. وفي نفس السنة اتكرم من الرئيس جمال عبد الناصر في احتفالية العلم. وفي أول محاضرة يديها للطلبة عبد الحميد حس إن ده مش مكانه ودي مش شغلانته، عشان كده قرر إنه يقدم استقالته، وطلب إنهم يعينوه كإمام وخطيب في أي مسجد. وبالفعل تم تعيينه في مسجد الطيبي في السيدة زينب. وفي سنة 1964 تم تعيينه في مسجد عين الحياة في حدائق القبة، والمسجد ده هو اللي كمل فيه مشواره، لدرجة إن الناس نسيت اسم المسجد وسموه بمسجد الشيخ كشك. وعاوز أقول لكم إن المسجد بالنسبة للشيخ ما كانش مجرد مكان للعبادة والصلاة وبس، ولكنه كان مؤسسة كاملة، دروس دينية وتحفيظ قرآن وكمان مستوصف، لأن الدكاترة كانوا بيدوا للشيخ كروت للكشف المجاني، وهو بدوره كان بيوزعهم على المرضى اللي على قد حالهم. ومش بس كده، ده كمان كان سنتر بيدرس فيه ابتدائي وإعدادي، والشيخ بنفسه كان بيدرس لهم اللغة العربية. أما بقى الفقراء والمحتاجين فدول كان بيسجلهم عنده في الدفتر بعد التحري عن حالتهم، وكان بيبعت لهم المساعدات في المناسبات وغيره. يعني تقدر تقول كده هو ما سابش حاجة تخدم الناس إلا وعملها، فطبيعي الناس تحبه وتقدره. وبسبب جرأته وتفوقه في الخطابة ذاع صيته وبقى معروف في وقت قياسي. وفي يوم الجمعة ده كانت كل الشوارع المحيطة بالمسجد بتتملي بالمصلين،
لدرجة إن الداخلية بنفسها كانت بتنزل اليوم ده وينظموا المرور. والحد هنا تمام وفل قوي، ولكن اللي مش تمام إن الشيخ كشك كان بتاع مشاكل وما كانش بيهمه حد. عشان كده عاش اللي باقي من حياته وهو في معارك، يخرج من معركة ويدخل في التانية. والبداية كانت من مسجد عين الحياة. الشيخ كشك كان بيحب مادة الفقه المقارن واللي بيقارن بين الأديان، والشارع اللي فيه المسجد زيه زي أي شارع مصري، فيه مسلمين ومسيحيين. ولأن الشيخ كان بيدرس مادة الفقه المقارن في الميكروفون فالمسيحيين اتضايقوا، وخصوصا إنه كان بياخد راحته في الكلام شويتين تلاتة كأنه قاعد على عتبة بيتهم. وفي البداية اقترحوا عليه إن المادة دي يدرسها بدون ميكروفون ويتناقش فيها مع المشايخ ومع الطلاب بينهم وبين بعض، ولكن الشيخ رفض وصمم إنه يدرسها في الميكروفون. وقال لك بكل جراءة: انتوا هتمنعوني أقول إيه وما أقولش إيه؟ أنا هعمل اللي أنا عايزه. عشان كده تم استدعائه في مبنى أمن الدولة، والموضوع بدأ يكبر. والشيخ عبد الحميد لقى نفسه في مواجهة مباشرة مع صلاح نصر شخصيا، وأول مقابلة بينهم كانت عنيفة شوية. وصلاح نصر قال له: انت ايه حكايتك؟ هو انت اخواني ولا ايه؟ ما تهدى شوية، الناس كل يوم بتشتكي منك. الشيخ قال له: والله انا مش اخواني ولا عمري انتميت لاي جماعة، انا شخص بحب ربنا وبحب كلام ربنا وماليش في اي حاجة تانية. وقتها صلاح نصر قال له: اسمع يا ابن الحلال، احنا هنسيبك تمشي المرة دي، بس اعمل حسابك لو حد اشتكى منك مرة تانية هنحبسك. وفعلا الشيخ عبد الحميد كشك سمع الكلام ومشي. وتمر الأيام لحد سنة 1966، وأخيرا عبد الحميد لقى بنت الحلال واتجوز. ولكن بعد زواجه ب3 شهور تقريبا اتفاجئ ب2 بيخبطوا عليه وقالوا له: احنا جايين لك من طرف المخابرات، وهم بيطلبوا منك انك في صلاة الجمعة الجاية تكفر سيد قطب والجماعة اللي معاه وتحلل إعدامهم. الله، انتوا مش قلتولي ابعد عن السياسة؟ انا مالي ومال سيد قطب؟ والشيخ كشك ولا كأنه سمع حاجة، وعدت جمعة ورا جمعة وهو مكمل في خطبته عادي، وما اتكلمش عن سيد قطب واللي معاه ولا من قريب ولا من بعيد. لحد ما في يوم حضر حفل تخرج جامعة عين شمس، وفي شخص من الموجودين سأله عن رأيه في الاشتراكية، وطبعا هو ما توصاش، شتم في الاشتراكية واللي اخترعها واللي بيعمل بيها. ليه كده يا عبد الحميد؟ ما انت ماشي كويس. والحد هنا يسكت ويلم الدنيا؟ لا أبدا، لأنه في الجمعة اللي بعدها أخد بعضه وراح صلى في مسجد الشهداء اللي في السويس، وده كان خاص بالتيار الإسلامي المعارض للحكم وقتها. وهنا الدنيا اتقلبت، وصدر حكم باعتقال الشيخ عبد الحميد كشك. وفي شهر إبريل سنة 1966 تم القبض عليه واعتقلوه في سجن القلعة، وهو بيقول في كتاباته إنه شاف العذاب أشكال والوان. وبعدها نقلوه على سجن طرة، ومن بعدها على سجن أبو زعبل. يعني بعد ما كانت حياته من المسجد ده للمسجد ده، بقى مقضي حياته من السجن ده للسجن ده. وفي 30 مارس سنة 1968 خرج من السجن ورجع مرة تانية يخطب في الناس والناس تتجمع حواليه، لحد ما الرئيس جمال عبد الناصر مات. وبالرغم إن كلنا عارفين إن مفيش شماتة في الموت، إلا إن الشيخ عبد الحميد كشك كان شمتان في موت عبد الناصر، وجاهز خطبة مخصوص اتكلم فيها عن الحكام الطغاة والظالمين. يعني انت لسه خارج من الحبس، المفروض تبعد عن التيارات الإسلامية وتتجنب بقى المشاكل وتبعد عن الكلام ده. ومن حسن حظه ان السادات كان مختلف عن جمال عبد الناصر، وادى الحرية لكل التيارات انها تقول رأيها. وبالرغم ان علاقة الشيخ كشك بالسادات كانت كويسة الى حد ما، الا انه برضه كان بينتقده، ومش هو لوحده، ده ناس كتيرة كانت على الوضع ده. وفي سنة 1963 تم اختراع الكاسيت، ولكن تم تداوله في مصر وفي الوطن العربي في بداية السبعينيات. وتقدروا تقولوا كده دي كانت الفترة الذهبية للشيخ كشك، لأن شرايط الكاسيت كانت بوابة عبور لكل خطبه وآراءه لكل محافظات مصر والوطن العربي كله. وفي خلال فترة بسيطة قدر يلفت الانتباه ليه من كل الدول، وده بسبب صوته المميز وأسلوبه اللي بيخليك تركز في الخطبة من أولها لآخرها بدون ما تمل. والشيخ كان بيحضر خطبة الجمعة من عصر الجمعة اللي قبلها، وكان بيجيب ناس تقرأ له الصحف والجرايد عشان يعرف ايه اللي حصل طول الأسبوع اللي فات. وكان بيعرف يربط أي حاجة بالدين بشكل غريب، ويضيف عليهم النكتة والفكاهة اللي كانت بتشد الناس. وللأسف الشيخ عبد الحميد كشك ما يقدرش يقعد بدون خناقات، وحرفيا ما سابش حد إلا وخبط فيه وانتقده، سواء فنانين أو رؤساء دول أو مغنيين أو كتاب مشهورين. ده حتى الشيوخ ما سلموش منه،
ومن الخناقات المشهورة خناقته مع عبد الوهاب لما غنى قصيدة للشاعر إيليا أبو ماضي جئت لا أعلم من أين. وطبعا الشيخ اتريق على كلمات الأغنية، ومش بس كده، ده كمان كفره وقال له انت محتاج تدخل الدين من أول وجديد لأن اللي انت بتقوله ده كفر. وتخيلوا أم كلثوم اللي كانت خط أحمر وقتها واللي محدش كان يجرؤ يتعدى حدوده معاها، لدرجة إن الشاعر أحمد فؤاد نجم كتب عنها قصيدة وبسببها دخل السجن، إلا إن الشيخ كشك انتقدها بسبب أغنية أنت عمري واتهمها بالعجوز المتصابية. أما عبد الحليم فالشيخ ما سابش أغنية إلا واتريق عليه فيها، وكان بيقول بطريقة عبد الحليم ده ليه معجزتين، ماسك السما بإيده وتنفس تحت الماء، ولما غنى إني أغرق قال له ما تغرق وتخلصنا، ده أنت عجوز ومراهق. وخد عندك كمان فريد الأطرش ونيلي وفايزة وشادية وسعاد حسني وعادل إمام، كلهم ما سلموش من الشيخ وكلامه الجارح واللي ما بيرحمش. ده حتى مدرسة المشاغبين اللي كانت من أشهر الأعمال وقتها انتقدها وقال إنها سبب في بوظان الطلاب واستهوانهم بالعلم والدراسة. أمال لو يعرف إن في يوم من الأيام كان هيبقى فيه سوشيال ميديا كان هيعمل إيه؟ وبعد نصر أكتوبر سنة 1973 الشيخ الشعراوي طلع وشكر السادات وقال السادات بعد النصر اللي جابه لمصر لا يسأل عما يفعل. وطبعا الجملة دي تسببت في هجوم كبير على الشعراوي، وطبعا الشيخ عبد الحميد كشك كان في المقدمة، وفي أثناء الخطبة قال بعلو صوته وسأل المصلين من الذي لا يسأل عما يفعل؟ الناس كلها ردت وقالت الله. وبعدها هتقول ايه لربنا يا شعراوي؟ وفضل معلق على الكلمتين دول فترة كبيرة. وتخيلوا كمان انه انتقد شيخ الازهر ومفتي الجمهورية على قانون الاحوال الشخصية، ده حتى رؤساء الدول ما سلموش منه، وكان بينتقدهم على الملأ لدرجة ان في بعض الدول حظرت شرايط وخطب ليه، واللي كانوا بيلاقوه بيسمع له خطبة كان بيتسجن. وزي ما في ناس كتير كانت بتحب الشيخ كشك وبيسقفوا له، كمان كان في ناس شايفة ان اسلوبه بعيد تماما عن الحكمة، وان الدعوة للدين بتكون باللين والكلمة الطيبة مش بالتريقة على الملأ. يعني عايز تنتقدني حقك تنتقدني، ولكن بينك وبيني مش على الملأ وتغلط فيا. وفي وقت من الأوقات بعض الناس اللي انتقدوا من الشيخ كشك قالوا إنه بيعمل كده عشان يسجل خطبه على الكاسيت ويبيعها، يعني واخدنا محتوى ليه مش أكتر. في اللحظة دي الشيخ كشك أعلن إنه ما بياخدش ولا جنيه واحد، وإن كل الشرايط والتسجيلات اللي بتتوزع في مصر والوطن العربي بيعرضها عشان يفيد الناس، وقال إن اللي يقول عني الكلام ده أنا خصيمه قدام ربنا يوم القيامة. وفي بداية سنة 1980 انتشرت أخبار اتفاقية السلام بين مصر وإسرائيل، وطبعا كتير من الشعب والتيارات الإسلامية كانوا معارضين للمعاهدة دي. والشيخ طلع وانتقد السادات وقال كلام ما ينفعش يتقال لرئيس جمهورية، عشان كده اسمه اتحط على القائمة السوداء. وفي شهر سبتمبر سنة 1981 حصلت الواقعة اللي اشتهرت باسم اعتقالات سبتمبر، واللي فيها تم اعتقال 1500 شخصية عامة وكتير من شباب التيارات الإسلامية، والشيخ عبد الحميد كشك كان أول المعتقلين. وقتها خرج السادات في خطاب للشعب وقال جملته الشهيرة لا دين في السياسة ولا سياسة في الدين، لأنه سمح لهم بالكلام أكتر من مرة وهم دخلوا السياسة في الدين. ولكن بعدها بأيام الناس كلها بتصحى على اغتيال السادات، وتولى بعده الرئيس محمد حسني مبارك، واللي أمر بالإفراج عن كل اللي تم اعتقالهم وعلى رأسهم الشيخ كشك. وخرج من المعتقل زي كل مرة، ولكن المرة دي كانت مختلفة عن كل المرات اللي قبل كده، لأن حسني مبارك أمر باعتزال الشيخ عبد الحميد كشك ومنعه من الظهور في أي خطبة أو لقاء إذاعي، واستمر على كده لمدة 15 سنة. وفي خلال السنوات دي قدر إنه يألف 100 كتاب في علوم القرآن المختلفة، وأولهم تفسير القرآن الكريم. وفي يوم 6 ديسمبر سنة 1996 وتحديدا يوم الجمعة الشيخ عبد الحميد كشك راح المسجد من أول الصباح كعادته، وبالرغم إن الوقت ده ما كانش وقت صلاة إلا إنه اتوضى وفرش سجادته وصلى. وسبحان الله في السجدة التانية الشيخ سجد وما قامش تاني عشان يتوفى وهو ساجد زي ما كان بيتمنى ويدعي في كل خطبة ليه، وكان عمره وقتها 63 سنة. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة، وبتمنى لو الحلقة نالت إعجاب حضراتكم ما تنسوش تدعمونا بلايك وتكتبوا رأيكم تحت في التعليقات. سلام عليكم.